معمم الشيعة يتفننون في التمثيل والكذب على أتباعهم، يقومون بعمل حركات بهلوانية على المنابر الحسينية من أجل أن يخدعوا عوامهم الذين يجلسون تحت أقدامهم. سنرى الآن سيد شيعي كبير معروف عندهم وقد هلك منذ فترة. انظروا ماذا يفعل على المنبر الحسيني من هذه الحركات. والله ما رأينا لا قس ولا حاخام من حاخامات اليهود، ولا رأينا رجل بوذي، ولا رأينا أي أحد يفعل مثل هذه الحركات. ممنوع الضحك. أيعقل أن يكون مثل هذا رجل دين؟ أيا عقلاء الشيعة أتأخذون دينكم من مثل هؤلاء؟ شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟